حبيت نفسر لكم درس البارح اللي بارتاجيته لكم تاع لي زاميد. بيان سور هو درس جديد تعرف عليه حتى شيء. قلت خليني نفسره شويه باختصار. هذه لا موليكول لا ماكرو موليكول اللي هي ماكرو موليكول دو لاسبارتام ما كنتش مطالبين باش تعرفوها، اما juste quand vous observez bien cette macromolécule, vous allez voir plusieurs groupements fonctionnels. فما des groupements fonctionnels تعرفوهم وفما des groupements fonctionnels ما تعرفوهمش. enfin هو واحد بركة ما تعرفوهش اللي باش تتعرفوا عليه توا. Donc on commence par le groupement fonctionnel هذا اللي قاعدين تراو فيه، او كان نكتب بالكبير باش تراو هذايا كتراو COOH. le groupement fonctionnel هذايا متاع les acides carboxyliques، acide carboxylique. هذا اللي قاعدين تراو فيه NH2 بالطبيعة بالليزون تاعو كيف الهوني. هذايا متاع فامي ديزامين. عندكم هذا اللي تراو فيه COO عبارة R، هذا كله R، وهذه R بريم COO R بريم. دونك من البارتي هذه كلها سي لو جروبمون فونكسيونيل متاع شنو هذايا؟ متاع الاستير. يعني هذا الكل اللي تراو فيه فامي ديزيستير. هذوما الكل تعرفوهم. شنو كان تجيو تراو حاجة جديدة عليكم ما تعرفوهاش الهوني؟ هي البارتي هذه سي او ان هاش وليزون من هوني افيك ان الكيل، وهذه باش نزيدو نكبروها لهوني. دونك سي او ان هاش والليزون من غاديكا. دونك حتى كان النحي الهاش ديجا الجروبمون فونكسيونيل هذايا ça concerne quelle fonction؟ c'est la fonction amide. هاو نحيو هذيا خاطر ça peut être معناتها ان هيدروجين ou un groupement alkyle. الجروبمون فونكسيونيل هو هذايا اميد. هذا جديد عليكم. الباقي تو لاسيد كاربوكسيليك COOH بالطبيعة الكل تعرفوهم. أسيد ميثانويك، أسيد إيثانويك، كان فيهم لي راميفيكاسيون أسيد مثلا دو ميثيل بروبانويك إتسيتيرا. لي زامين ميثانامين، إيثانامين، ولا ميثيل أمين. هذوكم لي نون سيستيماتيك لي نون يوزويل. الحالات الكل ما شفتوهم في 3e اني، ما كنتش مطالبين بحاجة كبيرة صوف انكم شوية هكا في النومنكلاتور وكهو. لي زيستير معناتها ايثانوات ديتيل، بروبانوات دو ميثيل اتسيتيرا اللي فيهم هذوما RCOO R'. اوكي دونك مالا هذا جديد اللي هو لا فامي الجروبمون فونكسيونيل نتاع لا فامي دي زاميد. كيما تلاحظوا هوني فما الاكسجين وفيه لازوت، معناتها c'est un composé organique oxygéné et azoté à la fois. واضح؟ donc la molécule renferme le groupement fonctionnel. هذا كي تنجم تكتبوه معناتها حتى بالفورمول. دونك عبارة فورمول بروت نتاعو الدوبل ليزون هذيك نكتبوها كيما مستانسين في لاسيد كاربوكسيليك بالضبط. والهوني لي ليزون لازم نظهروهم تاع لامين خاطر يعمل 3 ليزون، واحدة باش تمشي مع الكربون فونكسيونيل، والزوز الاخرين ينجموا يكونوا فيهم هيدروجين ولا جروبمون الكيل. بيان سور الهوني لي ليزون الثلاثه هذوما كيف ما ينجموا يكونوا فيهم دي هيدروجين ولا يكون فيهم